Sonunda bitti bu kabus. Mahvo olmasa ben başaramazdım. Masumiyetini ispatladık anne. Biz ne yaptıysak birlikte el ele yaptık. Tülay'ımdan sonra da Zeynep'ten özür dilerim. Bu suçumun bedeli ne olacak? Önce diyeceksin. Gözlerinde samimiyet göreceğim. Bu oyunlarının hesabını soracağım senden. Bundan böyle teyzem Göster. Gerçekten bu kabus bitti evliliğimizi kurtardık. mi yani? Biz sadece anneni kurtarmadık. Seni boşanmadığımız için mutlu musun? Sen Malik Sadece babanın cevabını bildiğin sorular sormaz. vasiyeti için mi katlandın bunlara? Halil beni Halil Bir daha seviyor. söyle. Asla vazgeçme. Bir daha asla. توقعات الحلقة 191 من مسلسل تل الرياح الموسم الثاني. بتبدأ الحلقة وخليل وزينب قدروا يظهروا براءة طولاي، وبيتكلم خليل مع سنجول إنها لازم تيجي وتعتذر من زينب وطولاي، وبتبقى سنجول متضايقة جدا من جودزي لأنها ورطتها في الموضوع لوحدها، وبتتوعدها إنها تنتقم منها، وبتشكر زينب خليل وبتقوله إنها ما كانتش هتقدر تظهر براءة والدتها إلا بوجوده. وبيتكلم خليل مع صديقه وبيقوله إنه بيحب زينب جدا، وزينب بتسمعه وبتفرح. وبيروح خليل لزينب وبيقولها إنه سعيد إنه أنقذوا طولاي وظهروا الحقيقة وأنقذوا زواجهم. وبيسأل خليل زينب لو فرحانة زيه إنهم ما اتطلقوش، وزينب بتقوله إنه بيسأل أسئلة عارف إجابتها كويس. وبتنتهي الحلقة على كده. يا ترى ايه هيحصل وازاي سنجول هتنتقم من جودزي؟ وده اللي هنعرفه في الحلقات الجاية. وبكده بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا، وبحب اشكر كل اللي بيتابعنا. واكتبوا لنا بتتابعونا منين في التعليقات تحت، وما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. مع السلامة.